السلام عليكم احبائي الكرام، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه الكالكول ديال الجيزمون اي ديستونس. دونك نقراو التعريف ديال الجيزمون. Le gisement est un angle horizontal compris entre l'axe des aiguilles positives et la direction d'une ligne de visée. Il est mesuré dans le sens de rotation des aiguilles d'une montre et sa valeur varie de 0 à 400 غراد. دونك كما كتشوفوا معايا في هذه الصوره اللي كاينه على اليمين على ان الجيزمو هو عباره عن زاويه اللي كتكون محصوره ما بين لاكس دي زيغري بوزيتيف الى ديريكسيون ديال لا لين ا بي اللي عندنا في هذا المثال هذا. بالنسبه للصوره اللي كاينه على اليسار كتبين على ان كل بوين كتكون معروفه باحداثيات اللي هما الاكس والايكغيك. دونك ناخذ على سبيل المثال بالنسبه لهذا البوين هذه ا، الاحداثيات ديالها هما الاسقاط على محور الافاصيل اللي كيعطينا اكس كيساوي 10، والاسقاط على محور الاراتيب اللي تيعطينا ايكغيك كيساوي 10. بالنسبه للبوان بي عندنا الاسقاط على محور الافاصيل كيعطينا 30، والاسقاط على محور الاراتيب كيعطينا 20. دونك ندوزو نشوفو الكالكول ديال الجيزمو اي لي ديستونس اون باراليل، وغادي نكتشفوا على ان الجيزمو يعني كيكونوا فيه 4 ديال الحالات اون فونكسيون ديال الاشاره ديال دلتا اكس ودلتا ايكغيك. دونك نمشيو حاله بحاله باش في الاخر نكتشفوا فين تيكون الفرق بيناتهم. دونك نبداو بالحاله رقم 1 اللي ديجا يعني شفنا في المثال لان الاكس ديال ا والايكغيك ديال ا هما 10 10، والاكس والايكغيك ديال بي هما 30 20 كما سبق وشفت في هذه الحاله رقم 1. نورمالمون هذا تيتسمى كادرون نيميرو 1. دونك اول حاجه اللي غادي نديرو هو نكالكيليو دلتا اكس ودلتا ايكغيك. دلتا اكس هو اكس بي موال اكس ا، ودلتا ايكغيك هي ايكغيك بي موال ايكغيك ا اللي كيعطيونا على التوالي 20 10. دونك نحسبوا لا ديستونس اللي هي الراسين ديال دلتا اكس او كاري زائد دلتا ايكغيك او كاري كتعطينا 22.36 متر. وندوزو نديرو الكالكول ديال بوتيت جي اللي هي لارك طونجونت ديال القيمه المطلقه ديال دلتا اكس على دلتا ايكغيك اللي كتعطينا 70.48. بالنسبه للحاله الاولى من تيكون عندنا دلتا اكس يعني كبر من صفر ودلتا ايكغيك كبر من صفر، هنا الجيزمو ا بي كيساوي بوتيت جي اللي هي 70.48 كما غتشوفوا معايا في هذه الحاله هذه او في هذا الشيما هذه. دونك هنا الجيزمو هو نفسه لونغل، وهاد لونغل هادي اللي كنحسبوها اللي هي بوتيت جي نورمالمون راه الطونجون ديالها راه هو المقابل على المحايد، يعني دلتا اكس على دلتا ايكغيك. دونك ندوزو نشوفو الحاله الثانيه. دونك نشوفو لي كوردوني راه غيتبدلو. بالنسبه ل تولي عندنا 10 ناقص 10 كما كتشوفو معايا هنا في الحاله الثانيه 10 ناقص 10، وبالنسبه لبي عندها 30 ناقص 20. دونك عندنا دلتا اكس كتساوي 20 ودلتا ايكغيك كتساوي ناقص 10. دونك هنا الحاله الثانيه ديال الكادرون نيميرو جوج دلتا اكس كبر من صفر ودلتا ايكغيك كبر صغر من صفر. دونك لا ديستونس راه غتبقى هي علاش؟ لان عندنا نفس لي فالور كتبدل غير اشاره. دونك غتعطينا هي 22.36. بالنسبه لبوتيت جي هي لارك طونجونت ديال القيمه المطلقه ديال دلتا اكس على دلتا ايكغيك. هاد لارك طونجونت راه هي طونجونت موانزه، يعني كنديروها باش نتخلصوا من الطونجونت باش تبقى لنا غير القيمه ديال الزاويه. دونك كتعطينا 70.48. وبالنسبه لهاد الحاله ديال الكادرون نيميرو جوج عندنا الجيزمو ا بي كيساوي 200 ناقص بوتيت جي اللي كيعطينا 123.52 كما كتشوفوا معايا هنا، على ان الجيزمو هو هذا اللي بالخضر. دونك هو هاد 200 ناقص بوتيت جي. دونك ندوزو نشوفو الحاله الثالثه اللي نورمالمون كتكون في الكادر نيميرو 3. عندنا بالنسبه للاحداثيات ديال ا عندنا ناقص 10 ناقص 10، وبالنسبه للاحداثيات ديال بي هي ناقص 20 ناقص 30 ناقص 20. دونك هنا راه عندنا دلتا اكس ودلتا ايكغيك بجوجهم غيكونوا نيجاتيف. دونك حطينا هاد لي فالور ديال اكس و ايكغيك ديال كل بوين. دونك كنحسبوا من بعد ما كنحسبوا دلتا اكس ودلتا ايكغيك اللي كيعطيونا ناقص 20 ناقص 10 على التوالي، كنعاودوا نديروا الكالكول ديال ديستونس ا بي اللي نورمالمون ما كتبدلش، لان كما قلت انا في هاد الامثله حاولت ناخذ نفس لي فالور كتبدل غير الاشاره. دونك مع الاو كاري كتمشي ديما الاشاره غتبقى نفس لا فالور اللي هي لا ديستونس كتساوي 22.36. بالنسبه لبوتيت جي لارك طونجونت تساوي القيمه المطلقه ديال دلتا اكس على دلتا ايكغيك كيساوي 70.48. كذلك بالنسبه للقيمه المطلقه وهاد يعني غتبقى ديما الاشاره يعني ديما بوزيتيف. داكشي علاش يعني ما غيتبدلش لا فالور ديال بوتيت جي، غير هو لا فورميل ديال الجيزمو هي اللي كتبدل. في هذه الحاله رقم 3 اللي كيكون عندنا فيها دلتا اكس صغر من صفر ودلتا ايكغيك صغر من صفر، هنا الجيزمو ا بي كيساوي 200 زائد بوتيت جي اللي كيعطينا 270.48 كما غتشوفوا معايا في هذا الشكل هذا. هو هذا اللي بالخضر الجيزمو. دونك هو 200 زائد بوتيت جي. دونك ندوزو نشوفو الحاله الرابعه والحاله الاخيره اللي نورمالمون تيكون عندنا نشوفو بعدا لي كوردوني ديال ا اللي هما ناقص 10 10
كما كتشوفوا معايا في الطابلو هذا. والاحداثيات ديال بي ناقص 30 20. دونك ناقص 30 20. دونك من بعد ما كنديروا الكالكول ديال دلتا اكس ودلتا ايكغيك اللي كيعطونا ناقص 20 يعني في دلتا اكس و10 في دلتا ايكغيك، هنا كنكتشفوا على اننا في الكادرون نيميرو 4 اللي فيه دلتا اكس صغر من صفر ودلتا ايكغيك كبر من صفر. هنا الجيزمو هو 400 ناقص بوتيت جي اللي كتعطينا 326.52 كما غتشوفوا معايا في هذا الشكل هذا اللي هو دابا الخضر. دونك الجيزمو هو هاد 400 لان لا سيركل كتكون فيها 400 غراد ناقص هاد بوتيت جي اللي كيعطينا 326.52. وهكا تنكونوا اكتشفنا على ان كاينين 4 ديال الحالات ديال الجيزمو، والاختلاف اللي تيكون هو اون فونكسيون ديال الاشاره ديال دلتا اكس ودلتا ايكغيك باش كنديروا التوظيف ديال الفورميل اللي كتكون يعني موافقه للحاله. دونك هكا تنكون ساليت التمرين ديالي ديال الكالكول ديال الجيزمو وديال لي ديستونس. دونك ما تنساوش الى عجبكم الفيديو ديروا جيم وتابوناو واللي مازال ما تابوناش، اللي عنده بعض الاصدقاء اللي انتريسي بهذا الدومين هذا يحاول يبارطاجي معاه بحال هذا الفيديو هذا، واللي عنده شي ملاحظه او بعض الاسئله يخليهم لي في لي كومونتير، اللي يحتاج الفيشي راه نصيفطوا ليه يخلي لي غير الايميل ديالو في لي كومونتير. دونك شكرا على حسن المتابعه والى اللقاء.